أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والسماء ذات البروج ذات البروج واليوم واليوم الموعود الموعود وشاهد وشاهد ومشهود. ومشهود. قتل قتل أصحاب أصحاب الأخدود الأخدود النار النار ذات ذات الوقود الوقود إذ هم إذ عليها عليها قعود قعود وهم وهم على على ما يفعلون ما يفعلون بالمؤمنين بالمؤمنين شهود. شهود. وما نقموا وما نقموا منهم إلا إلا أن يؤمنوا أن يؤمنوا بالله بالله العزيز الحميد العزيز الحميد الذي الذي له له ملك السماوات ملك السماوات والأرض والأرض والله والله على كل شيء شهيد. شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.